بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، ألقاكم اليوم للحديث حول جملة من المواضيع الهامة التي تشغل بالنا وبال كافة الشعب التونسي في هذه الفترة الحرجة والفترة الخطيرة التي تمر بها بلادنا، وكذلك لنتحدث حول المقترحات المطروحة الآن على الطاولة من قبل العديد من الأطراف، من ذلك جبهة الإنقاذ الوطني التي تطرح تشكيل حكومة إنقاذ وطني مصغرة ومحدودة الأجل، والأطراف الأخرى التي تطرح حكومة وفاق وطني كما طالب بذلك راشد الغنوشي وبعض السياسيين التونسيين الآخرين حتى من منظومة المعارضة للأسف الشديد، ثم الدور الذي يقوم به الاتحاد العام التونسي للشغل وهو دور فعال عادة. وكذلك نعرض إلى جملة من القضايا الأخرى من ضمنها الوضع الاقتصادي المتدهور في تونس، وكذلك التغير الملحوظ مؤخرا في الموقف الأمريكي تجاه الأزمة في بلادنا، وأخيرا أعرض بعجالة إلى أوضاع أحزاب المعارضة الحالية في تونس. دعونا نبدأ بجبهة الإنقاذ الوطني التي تشكلت قبل فترة قصيرة بمبادرة من الجبهة الوطنية وبعض أحزاب المعارضة الأخرى، والتي اجتمعت وأصدرت بيانا واضحا تماما. هذا البيان ينص على تشكيل حكومة إنقاذ وطني، وينص على ضرورة حل المجلس التأسيسي، طبعا حل الحكومة الحالية للترويكا للثالوث الحاكم، وإقامة نوع من التوازن المؤقت عن طريق مجموع الأحزاب التي ستشارك في حكومة الإنقاذ الوطني، وستشارك أيضا في تحريك الأوضاع ومساندة هذه الحكومة حتى نستطيع أن نعجل بكتابة الدستور وتنظيم انتخابات برلمانية ورئاسية قادمة في أقرب أجل. للأسف الشديد لاحظت في الأيام الأخيرة أن هناك انحراف عن التوجه الأصلي بتشكيل حكومة إنقاذ وطني، وهناك أصوات بدأت تتعالى من هنا وهناك وحتى في الكواليس، وتطالب بتبني مقترح راشد الغنوشي وزمرته العميلة التي تريد أن تمسك بأي قشة حتى تنقذ نفسها، تبني هذا المطلب بتشكيل حكومة وفاق وطني. وهناك لا أخفي عليكم بعض الأطراف التي انضمت إلى هذا المقترح وبدأت تعطيه نوع من الزخم، وتحاول قدر الإمكان وتحت الطاولة وخلف الستار تحاول أن تدفع باتجاه التوافق مع حركة النهضة لإنقاذ هذه الحركة وتشكيل حكومة وفاق وطني برئاسة أحد أقطاب حركة النهضة، كما اقترح الغنوشي أن يبقى علي العريض رئيسا للحكومة مع الإبقاء على المجلس التأسيسي. وهذا الأمر خطير جدا، هذا أمر خطير جدا، لن نسمح به ولن نقبل به على الإطلاق. هذا تلاعب بمصير الشعب التونسي تقوم به بعض أحزاب المعارضة المأجورة، أقولها المأجورة بكل صراحة. هذه معارضة لا تتبنى، المعارضة التي لا تتبنى مطالب الشعب التونسي ليست بالمعارضة، وإنما هي بين قوسين تكتلات أو أحزاب انتهازية لا تريد إلا أن تحافظ فقط على مصالح رؤساء هذه الأحزاب
ومصالح المجموعات التي كونت هذه الأحزاب والتي ارتمت بدورها في المنظومة التي خلقها الاستعمار واخترقها الاستعمار في تونس لمحاولة وضع الشعب التونسي كما قلت لكم في لقاء سابق بين فكي الرحاء أو بين فكي الكماشة. المعارضة التي يعني تخون الشعب، تقول ما لا تفعله وتفعل أشياء مخالفة تماما لطموحات الشعب ومطالب الشعب. هذه المعارضة لا يمكن لها أبدا أن تصمد، ولا يمكن لها أبدا أن تحظى بالمصداقية إن هي واصلت طريقها في التخفي وفي اللقاءات السرية بين قوسين مع الغنوشي وغيره من أقطاب النهضة لمحاولة الخروج بصيغة تسمح للنهضة بالبقاء وتسمح للنهضة بالاشتراك في الحكم. وهذا غريب جدا، هذا أمر غريب جدا لا يقبل على الإطلاق، غير مقبول. شعبنا رفض وجود النهضة جملة وتفصيلا، وقال للغنوشي وزمرته ارحلوا فقد كرهتكم العيون والجفون أيها الخونة والمارقون. شعبنا قال بكل صراحة، الأغلبية الساحقة من الشعب التونسي، الأغلبية الساحقة من شعبنا قال للنهضة وقال لهؤلاء الخونة والمتأسلمين الذين تحالفوا مع الاستعمار الغربي، مع أمريكا وغيرها، وغدروا بالثورة التونسية وخانوا الوطن وخانوا الأمانة وخانوا هذا الشعب وسطوا على الثورة. قال لهم الشعب التونسي ارحلوا فلم نعد نطيقكم، فلم نعد نطيقكم. نحن لا نريد أي منكم في دفة السلطة، لا نريد أي منكم في أي منصب في تونس. فإذا ببعض الأحزاب المتهالكة، ببعض الأحزاب الخائنة بين قوسين المعارضة الانتهازية تفتح ذراعيها لكي تنقذ الغنوشي وزمرته العميلة. وأنا أقول لهذه الأحزاب إياكم أن أعرف جيدا من هي هذه الأحزاب، ولا أريد أن أتحدث اليوم، ولكن بعد أيام قليلة سوف أفضح هذه المؤامرات التي تحاك بليل من وراء ظهر الشعب التونسي. إياكم، أنتم تلعبون بالنار. من يمد يده للغنوشي، ومن يمد يده للنهضة، ومن يمد يده للمرزوقي ويشتغل المرزوقي، ومن يمد يده حتى بن جعفر، مصطفى بن جعفر كذلك، من يصافح هذا العميل هذا الخائن، أي منكم سواء في من اليمين أو من الشمال، أي واحد فيكم في هذه الأيام يصافح الأيدي الملطخة بدماء التونسيين، أيدي المرزوقي وأيدي الغنوشي وأيدي بن جعفر وأيدي كل التهمة التي سيطرت على تونس وغدرت بتونس وخانت الثورة وخانت الشعب. أي واحد فيكم، ولا أستثني أحدا، أي واحد فيكم يمد يده لهؤلاء هو شريك في الجريمة، شريك في الخيانة، شريك في دم التونسيين الذي أهدر. أقول لكم هذه فرصتكم الأخيرة حتى تثبتوا أنكم فعلا معارضة حقيقية، ولستم من الذين شكلوا أحزابا وتكتلات لكي يدجلوا على الشعب ولكي يكونوا فردة الرحاة التحتانية بتاع أمريكا، فردة الفوقانية كما قلت لكم هي فردة الحكومة المنصبة أمريكيا، والفردة التحتية هي فردة المعارضة التي اخترقتها أمريكا وجعلت منها وسادة وفردة تحتية لطحن الشعب التونسي في هذا الرحى أو في هذه الكماشة.
الاتحاد العام التونسي للشغل له دور كبير يجب أن يلعبه في هذه اللحظات، في هذه الأيام. وسمعت للأسف الشديد بأن سيد العباسي سيجتمع اليوم أو غدا بمن؟ براشد الغنوشي. غريب جدا والله، غريب. متى كان الاتحاد العام التونسي للشغل الذي عهدناه اتحادا مناظرا، اتحادا مكافحا، اتحادا يتبنى مطالب الشعب، واتحادا شارك في الحركة الوطنية إلى جانب الحزب الحر الدستوري التونسي، وكان كلما طغى الاستعمار يخرج هذا الاتحاد ليقود المعركة؟ متى صار الاتحاد يمد يده لراشد الغنوشي وزمرته الهمجية، زمرته القاتلة، زمرته الخائنة؟ قلت لكم من يمد يده لراشد الغنوشي أو لعلي العريض أو لأي واحد من أتباع أو من أقطاب النهضة يعتبر شريك في الجريمة، يعتبر شريك في الجريمة بعد كل الذي حدث، بعد كل الذي شاهدناه من جرائم واغتيالات. تمدون أيديكم لأيدي ملطخة بالدماء، بدماء التونسيين. تبا لكم، تبا لكم، فأنتم لا تختلفون عن القتلة، أنتم والله لا تختلفون عن القتلة. من يمد يده إلى الأيدي الملطخة بدماء التونسيين وشريك في إراقة تلك الدماء. أنا أنصح الاتحاد العام التونسي للشغل أن يبتعد وأن لا يشارك في هذه الجريمة، وأن يقف بكل قوة مع اعتصام الرحيل واعتصام المصير للإطاحة بهذا النظام العميل ولتشكيل حكومة إنقاذ وطني وليس حكومة وفاق وطني كما يطالب الغنوشي وكما يطالب بعض الأقزام وبعض الخونة من المعارضة. صاروا يطالبون في السر والعلن بحكومة وفاق وطني. لا أبدا، هذه الخزعبلات لا تنطلي علينا. لن تكون هناك حكومة وفاق وطني تشارك فيها النهضة. هذا انتهى، اللعبة انتهت تماما. يجب تنفيذ ما تم الاتفاق عليه جبهة الإنقاذ الوطني وتشكيل حكومة مصغرة كما تم الاتفاق، حكومة إنقاذ وطني بشخصيات وطنية تتمتع بقدر كبير من الكفاءة وتدير هذه المرحلة، وتكليف لجنة من الخبراء والقانونيين. لدينا ما شاء الله من الرجال القانون في تونس، يعني نحتاج لاستيراد خبراء أجانب. احنا ربما قد نصدر خبراء وقانونيين في القانون الدستوري إلى الخارج، فيمكننا أن نشكل في يوم يومين لجنة ينتمي إليها يعني خيرة ما لدينا من خبراء في القانون الدستوري لكي يراجعوا دستور 59 الذي هو من أفضل الدساتير في العالم. دستور 59 من أفضل الدساتير الموجودة في العالم. هناك فقط البنود المتعلقة برئاسة الجمهورية يجب طبعا تعديلها بما يتناسب مع المرحلة الحالية. لن تكون هناك رئاسة من الحياة، وإنما الفترة القصوى للرئاسة لا تتجاوز 8 سنوات، 4 سنوات لكل فترة، ولا يحق لمن يرأس رئاسة الجمهورية إلا أن يترشح مرتين للرئاسة، أي الفترة القصوى يجب ألا تتجاوز 8 سنوات في أقصى تقدير. وأنتم تعلمون إخوتي أخواتي أن الوضع الاقتصادي في تونس الآن يعني في أدنى المستويات، والتدهور، تدهور الوضع المعيشي، تدهور الوضع الاقتصادي، تدهور الحالة المالية في البلاد أصبحت كارثية،
أصبحت كارثية، ولا بد من التعجيل بالتغيير في تونس. بدون تغيير لن تتحسن الأوضاع، وإنما تزداد سوءا من يوم إلى يوم. يعني الطبقة المتوسطة في تونس تكاد انتهت تماما، حتى الموظفين، حتى من الأطباء، حتى من المهندسين، حتى من الناس الذين لهم أقدمية في خدمة في أجهزة الدولة، لم تعد تستطيع أن تعيش بفعل غلاء المعيشة، وبفعل القهر والكبت، وبفعل عدم الثقة، وبفعل المزايدات، وبفعل يعني توقف الحركة السياحية تقريبا، تكاد توقفت تماما. يعني في تونس كنا نستقبل يعني تقريبا 3 ملايين سائح سنويا، الآن الفنادق تكاد تكون فارغة. دخلنا من السياحة يبلغ تقريبا 25% من الدخل أو الناتج القومي التونسي السنوي. سياحتنا انهارت، فنادقنا يعني مغلقة، شواطئنا مهجورة تماما تقريبا. يعني إلى متى سيستمر هذا الوضع؟ حتى من رؤوس الأموال، حتى من الشركات الأجنبية أغلقت أبوابها، ولم يعد هناك رؤوس أموال أجنبية تغامر بالاستثمار في تونس، لأن الوضع لا يسمح لها بذلك. وكلما طالت هذه المدة كلما ازداد الوضع سوءا، واستفحل الفقر أكثر فأكثر، وازدادت مظاهر البؤس في تونس. ولذلك علينا أن نعجل في أقرب وقت ممكن بتغيير هذا الوضع، وبتشكيل حكومة إنقاذ وطني شاءت النهضة أم أبد. نحن نعلم جيدا أنهم لن يقبلوا بذلك، ولكن المعركة يجب أن تحسم بيننا وبينهم في أقرب وقت ممكن، ونحن الأعلون. لا تهنوا فأنتم الأعلون، أنتم الأعلون. لن تقدر عليكم النهضة، ولن يقدر عليكم الغنوشي، ولن يقدر عليكم اللوز، ولن يقدر عليكم أي عفريت أزرق. الشعب التونسي انتفض وهو منتصر بإذن الله، وسيحقق أهداف الثورة المجيدة التي استولت عليها النهضة وسرقتها ووظفتها لخدمة أهدافها الدنيئة وأهداف المستعمر الأجنبي الذي جاء بها. والحمد لله أن أمريكا الآن يعني غيرت موقفها، لا أقول بالكامل وإنما إلى درجة كبيرة، إزاء الوضع في تونس. وهناك إشارات واضحة من البيت الأبيض الأمريكي ومن وزارة الخارجية الأمريكية بأن الأمريكان بدأوا يتخلون عن التجربة. كانوا يريدون أن يجعلوا من تونس نموذجا بين الظفرين، نموذج للديمقراطية كما قالوا، يعني مختبر. يجربون فينا ماذا؟ آفة الإسلاميين. هل تنفع مع التوانسة ولا لا؟ لا، ما تنفعش معنا. لا تنفع معنا آفة الإسلاميين ولا آفة حتى متاع الآفة متاع السرطان، والآفة متاع الآفات الكل لا تنفع مع التونسيين. نحن عندنا مناعة، لدينا مناعة من كل هذه الآفات. لدينا مناعة ضد الاستعمار، لدينا مناعة ضد الخيانة، لدينا مناعة ضد كل من يريد أن يتجبر على تونس، ومن يريد أن يطغى على تونس، ومن يريد أن يمرر إرادته على تونس. لا، نحن التوانسة والحمد لله كسبنا مناعة قوية جدا، قوية جدا. تونس قاهرة الجبابرة منذ قدم التاريخ. لا يمكن لأي متغطرس، لجبار، أن يدخل إلى تونس وأن يسيطر على تونس دون أن يدفع فاتورة باهظة. وشعبنا أثبت عبر التاريخ أنه شعب ذو إرادة لا تقهر. إرادة الشعوب
من إرادة الله، وإرادة الله فوق كل إرادة وفوق كل شرعية. إخوتي أخواتي، إلى أن نلتقي معكم في حلقة قادمة، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.